الكحة أو السعال هو من أهم أعراض إصابة الجهاز التنفسي، سواء كانت بسيطة أو متوسطة أو شديدة. قد تكون إصابات فيروسية أو بكتيرية أو التدخين أو أورام الرئة. والسعال الشديد هو الذي يؤرق المريض ويستمر أثناء الليل والنهار، ويجهد المريض وقد يسبب له مضاعفات كثيرة، وقد يمنع المريض من القدرة على النوم بالليل أو بتأدية عمله في أثناء النهار. وللكحة أسباب مرضية أخرى كثيرة ومتنوعة، منها ما يصيب الجهاز التنفسي مثل الالتهابات الشعبية والرئوية أو الغشاء البلوري أو حساسية الجهاز التنفسي، ومنها ما يصيب القلب، ومنها ما يصيب الأنف والحلق، وقد تكون أسبابها نفسية. سارع باستشارة الطبيب المعالج لمتابعة حالتكم قبل حدوث المضاعفات.